حركه سريعه قوي. تعالى بقى ندلع الشتات بتاعتنا ونعمل اشكال وايموشنز وحاجات وحركات في الاكسل بتاعنا. عندي هنا شيت موجود فيه اسامي الموظفين والمبيعات اللي هم عملوها، ممكن تكون اسماء الطلاب ونتائجهم، وعايز اعمل هنا ايموشنز بيعبر عن الحاله. هنقول مثلا ان اي حد عامل 5000 فيما فوق فهو هديله ايموشن سمايل، واي حد جايب تحت ال 5000 هديله ايموشن انجري. او ممكن احط مثلا لاف للي فوق ال 5000 واحط اي ايموشن تاني في اللي تحت ال 5000. طالما قلنا هنحط ده او ده فهنا احنا كده هنستخدم دالة اف. فيلا بينا نبص كده هنقدر ازاي نستخدم دالة اف. مبدئيا بنيجي هنا وبنكتب يساوي اف. لو فاكرين دالة اف فهي دالة اف اول ما بنعملها بيقول لنا اول حاجة اللوجيك تيست، فبنقول له ده. احنا هنا الخلية دي لو هي اكبر من كده، اكبر من 5000 بالشكل ده انا خلصت اللوجيك تيست. هعمل كوما فهروح على طول بيقول لي في حالة ان هي ترو هنعمل ايه؟ شيفت تفتح قوس من الكيبورد عندك ويندوز وحرف الكاف، من الكيبورد ويندوز وحرف الكاف. هنقف هنا تاني كده، احنا واقفين بعد ما عملنا الشيفت ويندوز وحرف الكاف. هيجي لك على طول هيفتح لك الايموجي او الايموشنز كلها اللي تقدر تستخدم منها. وما بتيجي هنا بتختار، هنقول مثلا ان هو في حالة ان هو ترو هنستخدم السمايل فيس ده. هنا انا عامل 2 فهشيل واحدة منهم، وبعد كده بتعمل شيفت تاني بالشكل ده. احنا كتبنا كوما في حالة ان هو ترو. في حالة ان هو فولس فهنعمل شيفت ويندوز وحرف الكاف مرة تانية، ويندوز كاف. هيفتح لي الايموجي. ممكن مثلا اختار في اللي اقل من 5 كده، احنا قلنا ده في حالة ان هو ترو يعني اكتر من 5. في حالة ان هو اقل من 5 ممكن اختار مثلا الايموجي، اي ايموجي بقى انا عايزه. يعني عندي كل الايموجي كلها او الايموشنز اللي موجودة كلها هتقدر تستخدمها. خلينا مثلا نحط ايموجي يكون بيدل على ان هو غلط او ايرور. عادي بتقدر تستخدم كل الايموجي دي. فممكن في الحالة دي نستخدم الايموجي ده. عملنا برضو منه 2 فهنشيل واحد وهنعمل شيفت وبعد كده هنقفل القوس بتاعنا بتاع المعادلة بتاعت اف وندوس انتر. بصوا هنا هو هنا جايب 6000 فراح عمل على طول السمايل فيس. طيب لو نزلنا بدي كده وسحبناها لتحت، عندك هنا ده 4000 على طول عمل غلط، ده 6000 عمل السمايل فيس. وتقدر تستخدم ده في اكتر من حاجة. ما تنساش تعمل فولو سبسكرايب واستنى كل ما هو جديد. شكرا.